اعرفكم على ست نادية، صار لها اكثر من 30 سنه بتشتغل، بلشت صاج على 22 سنه، ربت 7 اولاد بهذا البيت القديم بضيعه النموره، وخبز ولا اطيب من هيك. ميرسي. ننظف كل هيدا الزهر، هيدا كله بنقعد نعمله على ايدنا. هيدا كله بننظفه، بعدين بنشيل هدول الصغار بس بنحطهم بالفي مش بالشمس تيضل لونه اخضر. هلا بتشوف المنقوشه كيف لونها اخضر، وبعدين او بندقه على ايدنا او بناخده على الطاحون. اوكي، اول نشيل هول السود ما بتاكلها. لا اول ما نشيل السود بضل فيه الخضر، بيتنشفوا هيدا بيرجعوا بينطحنوا او بضلوا شقفه وحده؟ لا بنطحنهم. ايه ما بيصير واحد هي هيك. كمان الورقه بتتاكل؟ هي بتتاكل بس نحن ما كتير بنحط، بنعمله هيك بيصير. يعني انتم زعتراتكم من زهره الزعتر؟ من زهرة الزعتر. الضيعة 650 ناخب وبتطلع لها من العقيبة، وفيك تنزلها من غدريس كمان إذا جاي قدمة أو من الكفور، أو حدودها من زيتون، غدريس، الفتقة، البوار، العقيبة. هيدا حدودها الجغرافية يعني اللي فهمت ليش اسمها النمورة كريم؟ لأنه بيعملوا نمورة. هيدا ناكل نمورة. نمورة كثير حلو عربي، كثير طيب، أكله كثير لذيذ. واليوم رح أخبركم عن النمورة. هلا بعرفكم على ماهر. هاي. ماهر من نمورة. ماهر أول شيء تعرفنا على بعضنا من 4 أشهر بعتقد. بيعملوا بينات باتر اند المنت باتر، هلا بنشوفهم بعد شوي، وهو من هيدي الضيعه، واتفقنا سوا يعرفنا على ضيعته. انتوني exceptional guy. يعني it was a pleasure to meet him. ويلا رح تتعرف على الضيعه تبعنا، ضيعه كثير حلوه وهلا بتشوف كل شيء. النمورة ليتس جو. كثير جوعان، صار الساعه 9 بعد ما طعماني شيء. فور ذا ريكورد. ما بعرف كيف بدي لكم، بس تحت عمود الكهرباء بالتوتر العالي باخر الضيعه بتطلعوا طلوع من بعد ما تقطعوا الدير والبلديه، بتوصل على محل في هيك تخشيب صغيره تحت الطريق، بيت قديم اسمها ناديه بتعمل صاج، بيقولوا لي من الاهم. عم جرب زيد على جوجل مابس، ان شاء الله تنزيد، بس تدلكم عليها. ارما ما في شيء. انتم ماشيين طلعوا الطريق وراي، جربوا احفظوا، بس نحن وين؟ تحت العمود، نوصل متروق وتبلش اول وقفه بالنمور. يعطيكم العافيه. لك عم تخبز هون؟ يعني زمان شي 30 سنة بنخبز هون، بس قبل من أول بخبز. زمان كثير قديم. ايه القديم كثير. ستنا قد ايه صار لك بتعملي صاج؟ صار كان عمري 22 سنة. من 22 سنة؟ نعم تجوزت، كنت أعرف أخبز وظلت طالعة. شكله جوزك كان يحب كثير الصاج. ايه ما كنا قديمين كنا نخبز كثير على الصاج. طيب خبريني، انت بتفتحي كل يوم؟ لا اي ايام؟ هلا أنا بفتح 3 خميس سبت وأحد. 3 خميس سبت وأحد. نعم. بس تنوضح 2 و4 لا. لا اليوم كرمال جمعة لا. لا. طيب بس اليوم كرمالكم يعني ما في منك، انا بقدر هذا الموضوع كثير كثير. ميرسي. هون البيت انتم عايشين هون، كيف نعم. بلشت القصة؟ بيتنا هون. هذا بيت قديم كمان. نعم كان تراب بيتنا. عشنا 35 سنة تحت الدلف. نعم ولادي صغيرين، بعدين عنك توفى جوزي بكير، كان عمره شي 37 سنة. 7 أولاد امتى؟ بدي اشتغل بالحقلي، بدي اخبز، بدي البيت، بدي ولادي صغيرين، و2 ختيارية معي بالبيت. كانوا قضيت شي 15 سنة انا وياهم.
بعدين توفى جوزي وولادي صرت لبنوية عيشتهم. من الحقله ومن الصاج. نعم من الحقل للصاج. لبنة بلدية، لبنه بلديه. خضرة بلدية من جنينة من عنا، البيض بلدي، القورمة بلدية، عنا الزعتر البلدي، الكشك البلدي، ورح دوقك شي زبدة من قشوة الحليب بنعملها من قشة وبحطها على النار، بتفصل السمنة لحال والقشوة لحال. هلا السمنة رح تعمل شو بتسموها؟ زبدة بقرية. أوكي. زبدة وفي السمنة. هلا السمنة كمان بتدوقها عندي بالنهار. بلش بقرشة الخيار. هيدي الترويقة هلا. اوكي. خميرة العيد الحين ليلة اللي بيمرق المسيح بعجن عجينة بحطها بالزيتونة تخلي الشجوع متى تطلع برجع بعجن فيها بغيرها كل سنة بخميرة كل سنة بغيرها اسم الله بيطلع العجين. لبنه بلديه. طلع ترايا ما بكسروا، منهم ناشفين ابدا. البيض بقورمه جهزت، وماهر رح ياكل بيض بقورمه لاول مره. يلا اول مره بكون عم باكل بيض بقورمه فرجينا. بتلفوها اثنين مثل اللقمه اللبنانيه مع لبنه. ومع لبنه هيك. اللقمه بتطول العمر. بتحسوا بالنفس وبطعمة الأرض وبالحب اكسبيرينس أكثر من 30 سنة. من عمر 10 سنين هي ترويقتي لثلاثة وخميس وسبت وأحد. عم تكذب علي. مظبوط. هيدي اسمها زبدة بقرية، يلي هي بتاخذوا الحليب بتغلوا القشوة تبع الحليب وبتطلع لونها تقريبا بوردو، يلي هي دقتها مرة بالبقاع واسمها جماش. كأنكم عم تاكلوا سولتد باتر مع فلور دو سيل على الوجه. يعني هيدي الالتيميت جورمي فليفر تبع اللبنانية على الطريقة القديمة يلي اخترعوها من 100 سنين. هيدي لايت، هيدي إلك روعة. هيدي بتعقد. هيدي سوبر لايت. روعة. ما عم بشبع بس لازم وقف لأن نهاري طويل. هيدي اللي عم تعمليها الزبدة روعة روعة روعة. ايه نعم كان عندنا بقر كنا نقشي ونعمل كتير. هلا بقرة بقش عندنا. حدا بيتخيل انه بهذا الشيء اللي وراي يكون في لقمة هالقد طيبة والست هالقد بتشتغل بنفس unbelievable. لكن عملنا فطيرة سكر وعم نزيد للسمنة. وانا احترقت. سمنة وسكر عم بتخيل ما له طعمة. مش معقول. مش معقول ماهر، مش معقول تكون ساكن هون ما عم تاكل من هيك اليوم. عن جد طيبة. أول ما شو مروح علي قصص. كأنكم عم تاكلوا كنافة، كأنكم عم تاكلوا ساندويتش السكر تبع الطفولة، كأنكم عم تاكلوا بقلاوة. مش معقول. أكيد رح آكل. بليز وحدة تانية. مش معقول، أنا كمان. يلا هلا أحلى شيء بتضيع. تفضلوا على القهوة، تفضلوا على القهوة، بتطلع بالآخر شربان 10 فنجانين قهوة بالنهار، الضحكة لهون وما بتنام على 3 أيام، بس في أحلى من هيك؟ تمرق قولك؟ لازم. اوكي. قاطعة؟ ايه قاطعة. اوكي. هاي الطريق بالنمورة؟ نعم طريق النمورة. وقعنا.
وهلا رح فرجيكم كيف بيعملوا البوستيون ماجيك تبع استريكس واوبيليكس، بس هيدي لونها احمر لانها لبنانيه. مرحبا. كيفك؟ الريحه ذكرتني ريحه الطفوله عنا بالجبل، كانت الضيعه تتجمع لتعمل أيام جدة. بندوره، ايام جده مثل ما هي. هي العادة عنا هنا، كل شيء بنعمل بلدي نحن عنا هون، يعني بنعمل رمان، بنعمل حصرة، بنعمل بندورة، بنعمل مربى، وبيبيعون لا لإلكم أنا ما ببيع شيء أبدا، كله غيري لإلك. إذا ببيع ببيع، بس أنا ما ببيع أبدا، كله لإلي كله. طيب له موسم او هي حسب؟ له موسم، كل شيء له موسم. يعني هلا موسم البندوره، هلا موسم البندورة صحيح، بتحط البندورات مزبوط، بطحنهم أول شيء، بصفيهم وبحطهم على النار. طيب يغلوا بس يقربوا يخلصوا تشيل المي كله منهم، شايف هاللك المليان هلا، بعدين بصير في هالقد بكعبه. قديش بده وقت؟ بده شي 6 ساعات 7 ساعات. على الحطب على الحطب. وبياخذ ريحه الحطب والنار على رواق. كله عروي، كله اخر شيء عروي، تنشف المي بتحط لهم شويه ملح خشن تما يقطنوا وبتشيلوا على النار. بصير بدو فيك تطبخ فيها عادي طبيعي. لا اهلا خيي، عودة من الضيعة خيي من الغبور. هول الصخور من هون. ايه من كعب الغبور من تحت من الوادي. نعم. شو اللي بيميز حجراتكم عن غير حجرات؟ مشهورين بالسمك، في سمك على الحجر بس مش عم بقدر لهان لو في لي كم سمكة هيك فرجيك هن. طيب خلينا نفس وصلنا على بيت الاستاذ توني خير الله اللي هو مختار سابق. توني خبرني شوي، هالضيعه مشهوره كثير بشيء اسمه الفوسيل. فوسيل يلي هن بالعربي السمك. سمك المحجر. عظيم، خبرنا عنهم شوي، شو هي، كيف لقيتوهم، ليش ضيعتكم مش غيرها؟ بال90 مليون سنة وال100 مليون سنة. ليك في سمك صغير، في عدة أنواع، يعني كان البحر هون. منه سمك نهر، هذا سمك بحر. اوكي. في عندك هيدي، في عندك القريدس، هون لك القريدس. يعني اصر نعمل رياضه، بضل في اكل سكر على بكره فحسب الزنب فقال لك بنخلي- طلعوا هيدي الطلعه لهالقد. بنخلي اوضه صغيره للسكور على طول. عم ربي معزة بعمل شاب من عمرنا عم بربي معزه، عم بيدرس طب بيطري. على ايامي ما كان في طب بيطري فكنت حابب اتعلمها انا كمان، وهون باللبنانيه وعزمنا لعنده تيفرجينا اي حيوانات عم بيربي شو عم يعمل. يلا وبيقولوا ما في اوبورتونيتيز بلبنان، كل واحد منا بيقدر يخترع شو ما كان ويعمل شغل بيعقد بيناتنا هلأ شخص. بعدنا على شيء صغير بس انه اكيد بفكر نوسع وكل شيء يعني. انا بدي اجرب. يلا. تفضل هودي 30 ثانية كانوا خلصنا. طيب بتفوت بتجيب العنزة من جوا، بتربطها بمحل هي عم تاكل على رواق، ما بتتعبها ما بتركض وراها. مظبوط. بتشيل الحليبات وبتحطهم هون تصفيهم تشيل منهم الوسخ. اكيد مش ظابطة معك. اوكي دقيقة خليني اجرب. بدي اقطع هيك. اوكي شوف شو التكنيك. انت بدك تنزل الحليب من فوق لتحت، يعني انت بدك تبلش بصبيعك هيك وتسكرهم نزول. اوكي. من اول اصبع وتسكر تاني مش مع بعضهم. من هالاصبع لك الفرق. اسم الله عليك. لا زرت روق. عم بوجعها بعتقد. يمكن شوي. خليني بالاكل وانت خليني باللي بتعمله.
مش بس بدنا نشوف المعزة كيف بنربيهم كل شيء، بدنا نشوف كيف بنصنع الحليب تبعهم، جبنة ولبنة وكل شيء. يلا الحقونا عند التايتا. تين. حضرتك التايتا نعم. رح نعمل جبنه ولبنه. رح نعمل جبنة ولبنة وقريشة وايش بدك بعد. ايش بدي فيه تعي عندي. المعزة أول شيء بحسها إنه صحية أكثر، فيها نكهة أطيب من جبنة البقر، وهي الأساس يعني الأصل الجبنة للمعزة. بنعمل بقر، مش إنه ما بنعمل بقر، نعمل بس الأساس الجبنة للمعزة. أول شيء عندي شنكليش، بعمل شنكليش، اليوم عملتهم. بعمل اللبن، لبن بكون رايب، بزيدوا مي قده وأكتر شوي وبحطه على النار تا يقب. بس يقب بطفي عنه وبتركه، بفضيه بكيس تا يصير مثل اللبنة الشديدة. برجع بتبله ملح وبهار وحر، بقرصه بنشفه، بلته بالزيت والزعتر وبكبسه ستو. ايه هلا هودي لبنة مكعزة اللي عم تعمل لي اياهم تيتا لبنة معزة. هودي عم نبيع منهم اكيد بكميات محدودة قد ما عنا. وكمان عم نعمل الجبنة البلدية تبع المعزة. وصلنا. مرحب. اهلا. قد ايه صار لك تعمل عسل؟ الي 40 سنة 45 سنة. رح تدوقنا عسل طازة هلا بشهده من الأفير. إذا الله راد. هلا نحن نقطف ونطعمك. ايش ما بتطلب؟ ليش بتولعونا؟ ولعون مشان تتبخر لهم تبعتش النحل ياكل من العسل تبعتش عقسل. إذا ما بخرته بصير عقس النحل، بس لما تبخره بخمس جاي هجوم علي بياخذ عسلاته وبدل رايحه. نبلش أول شيء بنولع لهم لما يعقصوا. مضبوط. وصلنا وقفنا بالنص، ضلنا خطريقة. يلا بياخد ايه ده؟ مقتاية خضرة دغري من الطبيعة، ضربتها الشمس سخنة بس ولا أطيب من هيك. في بلد بالعالم تاكلوا فيه خضرة هالقد فريش. تطلع على اعطينا علبة المعروف. هيك بس هلا في الصيدة هاي. عم بتبق عسلاتها من جوا لبرا يعني اكثر من هيك فريش ما في. هلا من تحت شلناها ضربتها الشمس. بسم الله ما نعرف. هذا العسل اساسي. لا داخله سكر وشام طبيعه هون. طعمة الطبيعة مثل ما هي. واو. هذا كله لإلكم. بتشموا سنجان، بتشموا زعتر. ايه نهار المونة الوطنية، يعني عملنا لبنة، عملنا جبنة، عملنا كشك. هلا بعد شوي بندورة على بكرة، شفنا العسلات. في عنا ذا نيو ترند مونة بعد شوي رح نشوف البينات باتر. وهذا النهار الحلو بهالضيعة رواق يعني رواق. تسمعوا وشوشة التليفون تبع الزلمة من ورا شباك بيته. مرحبا ستنا. كيف وسهلا. ماشي الحال؟ كتر خير الله. كشك أول شيء بفور الحليب، برجع براوبه وبتركه تيسقع. تاني يوم بحطه بالكيس وبقطعهم تيروح الزوم منهم. بس يروح الزوم شوي منهم ببل البرغل. كل كيلو برغل بياخد 3 جالونات، يعني 15 كيلو لبنة. ايه لبن وبقطعهم قديش بده يروح منهم وبنقعهم. يلي ما خبرتينا اياه انه مش بس الكشك، الحليبات من عندك. الحليب من عندنا وعندنا مزرعة بقر. وبتعملوا جبنة، بتعملوا لبنة؟ جبنة، لبنة، شنكليش،
قريشه، لبنه فيه وعسل فيه وبينات باتر فيه وفي جيم هلا بنشوف بعد شوي. في شانكليش في وجبنه، شانكليس وجبنه قريشه، وناس طيبين وكرم انتوا أكرم. ولقمه طيبه انتوا اكرم. والمشوار بكفي. يلا. هيدا الكلوب هو هورس رايدنج كلوب، هو اكيتاسيون. هون احنا بلشنا سنة 2010، 2010 بلشنا، عمره الكلوب 9 سنين. اتس هورس باك رايدنج كلوب. رجعنا نحن زدنا عليه العاب، جولات هوائيه للاولاد، زدنا عليه مطعم فوق، زدنا عليه كيتشن، نعمل ايفنتس، بس هو بالتحديد هورس رايدنج كلوب. في ناس حتى خيل بريفي هون عنا بتدفع عليها بالشهر وبتيجي بتشتغل، وفي عنا تلاميذ بيجوا شهريه بيشتغلوا وبنحضرهم ببلشوا يفوتوا باركورات ويصيروا يقفزوا ويصيروا بمراحل متقدمه اكثر. كم حصان عندك؟ عندنا 11 راس، 11 حصان، في خيل عربيه، في خيل تركيه، وفي خيل اجنبيه متنوعين. يلا نفوت نتفرج. يلا ليتس جو. فرس عربيه، اوكي. هيدي لونا فرس فرنسيه، واهو فرنسيه كمان للبيجنرز، كثير رايقه وكثير مهضومه للاولاد. كل حصان شكله شيء، كل حصان ايه اداؤه شيء، اداؤه شيء، مواصفاته شيء، شغله شيء، الكاركتير تبعه شيء، اوكي. والحصان التركي بيجي اكبر، اذا حسيت بيجي حتى حجمه اكبر، حتى الشيب تبعه غير. وفينا نخبر الناس انه اذا بدك تعيش حياه بيئه نظيفه شوي فيك تيجي على الممنوع، فيك تتروق المنقوش البلديه، وفيك تطلع على الحصان، وفيك تمشي بالطبيعه، وهودي كلهم اشياء بينقصنا. وخاصه اللبناني صار بده يتعود شوي انه الظهره مش على طول مطعم، والظهره مش على طول سياره، والظهره مش على طول ما بعرف شو، الظهره ممكن واحد يطلع من المارش ويحقلي. هيدي الطبيعة نحن بتساعد هالأمور كلها عنا. وهيدي الكنيسة تعمرت سنة 1837. هو بالواقع في عنا سجل قديم كتير، هلا إذا بتحب تصوره بنصوره. أول عمادة عنا هون بالدار 1809 1809، والأسامي أكيد موجودين. والكنيسة حاطين إنهم عامرينها 1837. الدار هون كانوا الرهبان عم بعيشوا من الزرع. اليوم نحن بعدنا كمان عم نهتم بالزرع، عم نهتم بالأرض أكيد. وعندنا احد الاباء هلا هون عم يربي المواشي، عم يربي دجاج، بهمه الموضوع كثير لانه دير زراعي نحن هون. كنيسة سيدة المعونات نمور.
ايمتى انبنت؟ 1840 عالتلة. اشترى الارض 1840 1846 اخذوا اذن من المطران الابرشيه وبلشوا بالبناء. هون اليوم الضيعه في كنيستين. كنيستين، هاي كنيسه خاصه وقفيه لوقت خير الله، وكنيسه الرعيه تحت برهبنه الانطونيه دنماركنا نموره. حلو، وهلا عم تترمم؟ هلا وسعناها، كانت صغيره. انا مثل وكاله وقف صار لي 3 سنين، وهلا جددوا لي 3 ثانيه. نقشت الحجر، نظفته وكحلت عن جديد. من بروجرام للاكل بيبرم على الضياء، بيبرم على محلات نقيش وصاج وغدا. وصلنا على الجيم لاول مره صار لي 5 سنين بصور لاول مره نفوت على الجيم. ليش نحن بالجيم؟ لانه ماهر عنده جيم بالضيعه صغيره اللي فيها مثل ما قلنا من عبوكر 650 ناخب. هو قرر يبقى بضيعته ويعمل الجيم للضيعه اند بيوند. جيم فتحنا صرنا سنتين على القد تقريبا، بعد جمعتين بصير له سنتين على القد. عقد الضيعه جيم كثير صغير بس كثير حلو مرتب. تحت البيت عقد. تحت البيت عقد. تركنا الحجر القديم، تركنا هالطابع القديم اللي فيه لان حسينا كثير حلو رح يكون. تركنا هالطابع القديم اللي فيه، فتحنا لكل اولاد الضيعه. على طول الجيم في عالم، في ناس عم تتمرن، امبيانس كثير حلوه، الناس كلها بتحب بعض، بتساعد بعضها. هيدا يمكن احلى شيء مخليني نروح العائله بقلب هيدا الجيم. بتوصلوا على الضيعه بتطلعوا بتاكلوا منقوشه سكر مع سمنه، وحديه بيض بقورما، وبتجوا بتشيلون هون. بتحرقوها عندي اكيد، الباقي علي. خلصنا كل برمة الضيعة، ختامها مسك. الأهم للآخر بقي وين؟ أكيد لقمة غير شكل عند أمه لماهر. تتذكروا باتر بايتس؟ الأكاونت تحت. باتر بايتس تعرفت عليهم من 4 أشهر، هيك بلشت قصتنا. جينا لعندهم على البيت وفرجوني كيف بيعملوا بينات باتر، آلموند باتر، فاميلي بزنس بالعائلة. فاليوم تنخلص برمة هاي الضيعة نتغدى سوا. قالوا لي محضرين لي شيء بحبه كثير. تفضل. يلا ليتس جو. يلا وركبت الجامعة. كيسكن؟ يا هيك جامعة يا بلا. تشيرز. 6 ساعات استقبلتنا عندها بالبيت. القعدة رئيس بلدية معنا، ناس اللي تعرفتوا عليها بهيدا النهار، وقعدة غير شكل بهالهوايات مع فيو. ماهر عن جد عن جديد ميرسي ألف مرة. الأكلات عملوا سبيسيال بلا بصل. هي ضيعة صغيرة مزبوط، ما فيها كتير سياحة، مزبوط ما فيها كتير اشياء تنعمل، بس قلب العالم اللي فيها كتير طيب. ناسها شعبها بعقده. وهلا صار فيكم تطلعوا مثل ما قلت لكم، بقد تطلعوا لهون تاكلوا باتر بايتس، هلا بعرفكم عليهم. الصاج النقيش غير شكل. تزوروا الكنيستين، تعملوا تمشاية باحراشة، وبترجعوا مرتاحين ماكسيموم. ما تنسوا تشتروا لبنه والجبنه، تتعرفوا على المعزيات، وان شاء الله انتم تعرفوا تحلبون احسن مني. والعسل اهم شيء العسل. فبالاخر فيها اشياء اكثر بكثير من كثير ضيعه بلبنان، بلا ما يكون في محل اسمه منطقه سياحيه. فكيسكن على هاي الضيعه العظيمه. ميرسي على كل شيء. اهلا فيك، شرف. لقمه ونرجع على البيت. أكلتي المفضلة رز على دجاج مثل ما بحبها. الرز يلي مسلوق مزبوط، شوي ملزق على بعضه، القلوبات اللي بتقرقش، الدجاج، لحمة مفرومة، واللمعة اللذيذة تبع الزيتات. روعة. شفتي لما كنت عم باكل غير شيء؟ رح أعبي 4 صحون هلا. صح ليه؟ بيطلع لنا شهيتنا. مثل ما قلنا اللي جمعنا هن هول، تعرفت عليهم من 4 أشهر، بتعملوهم بالبيت. مزبوط. باتر بايتس هو شغل البيت اللي هن بينات باتر، وتطوروا من وقتها وصار فيهم اختراعات وصار فيهم خلطات. شوكو هيزل نات، بيستاشيو باتر وحلاوه، كرانشي بينات باتر، الموند باتر ودارك شوكليت اند اورنج،
بينات باتر وستروبري جام اند بيستاشيو باتر. وقلت لي اكثر شيء البست سيلر هي شوكو هيزل نت. شوكو هيزل نت هي هيلث سبستيتيوت للنوتيلا، يعني فينا نقول هي هيزل نت باتر مع كاكاو بنحليها بتمر، بلا سكر بلا حليب بلا زيت، حتى هي فيجن فيها تكون، يعني منا ابدا منصاد لشيء، بس متحليه بالتمر، ما بنحط لها عسل حتى. سبريد كتير طيب. ميرسي ميرسي. وبعد في شغله بعد بس هيدا اللوجو تبعك يلي حضرتك مشهور فيه، رسمناه هون. حكيت اختك مايا، قلت لها تسأل من رفقاتك شو بيحسوا عنك او شو بيحكوا عنك. اخذنا كلمات منهم. الماما حبت تعبر لك بكل صراحة هي شو بتحس. كتبت هي هولي كلهم صراحة منا، هيدي الجملة مني لإلك والباقي كمان كلهم كوتس حضرتك انت قايلهم، وهيدا من باتر بايتس. ما بعتقد الحلقة بدها اندينج لأنه محو كل شيء، محو كل شيء. كويس 6 ساعات. كنت عم بلزق لك العسل. قال لي شو بدك تقولي له؟ قلت له اكثر من انه بحبك كثير، شو بدي اقول؟ ما في منك، ما في منك. ميرسي ميرسي كثير. حلوة؟ بتعقد. ثانك يو.